فان شاء الله ناوي اكمل بس هذا المعنى. لكن ممكن واحده تاخذ هذه برضه ترجع ايوه. لك الموضوع عارف، في ناس يجمعوا احجار كريمه، سيارات كلاسيك، بينتينجز، نفس الشعور. انا كاني يعني عندي كولكشن انا اسميها ليفينج ارت. اختصار انا اللي بسويه هنا بنتج طفرات جينيه نادره واي ستاك ذا مينز، اي ستاك ذم. انا من انا عمري 5 سنين كنت اروح وقتها، ما كان يعني الانترنت ما كان موجود، فكنت اروح اللايبراري او شو يسموه اللايبراري، المكتبه، وكنت بدور دائما على كتب عن الثعابين وعن الزواحف. طبعا في اكثر من 2000 فصيله من الثعابين، انا متخصص في فصيله واحده اللي هي الاصل الشبكيه. أو أقل ثعبان قيمة من الناحية النقدية تقدر ب$200، وأغلى ثعبان كقيمة مادية يوصل قيمتها إلى $20,000، فيعني أضعاف مضاعفة. وطبعا من ناحية الحجم أكبر ثعبان عندي هو هذا اللي موجود هنا، طوله 6 متر ووزنه تقريبا 100 كيلو، عمره 8 سنين.